إذا كتتم الدرس ديالنا الخاص بالمجموعات الميكانيكية المتذبذبة. غنتعرفوا على المتذبذب الميكانيكي اللي هو النواس المرن اللي كيتكون من جسم صلب مرتبط بواسطة نابض. إذا هذا النواس المرن من المميزات ديالو أنه يتميز بقوة تسمى قوة الارتداد. اش كنقصدوا بهاد قوة الارتداد؟ مثلا غنعتبروا نواس مرن يعني نابض مرتبط بجسم صلب عنده كتلة M. عندما نزيح الجسم الصلب عن موضع توازنه بمسافة X، فإن النابض يعني كيقوم بحركة مضادة، يعني باش أنه يرجع لموضعه الأصلي، يعني كيقوم أو كيطبق قوة تسمى قوة الارتداد. هاد القوة هذه هي القوة اللي كيطبقها النابض على الجسم الصلب M باش انه يرجعوا للموضع البدئي ديالو. اذا لا بغينا نشوفوا التمثيل ديالها، هي هذه القوه اللي ممثله بالاحمر، يعني عندما نزيح النابض او نزيح الجسم الصلب ام في هذا الاتجاه هذا، كتلاحظوا بان القوه الارتداد الخاصه بهذه الحركه هي عكس المنحى اللي طبقنا فيه حنا القوه باش يرجع للموضع الاصلي ديالو. بالنسبه للحاله الثانيه، كتلاحظوا هنا في الحاله اللي كيكون فيها النواس المرن مضغوط، يعني في هذا المنحى هذا كتلاحظوا بان القوه الارتداد الخاصة بالنابض، يعني باش أن الجسم ترجع للموضع البدئي ديالو، فهي في المنحى المعاكس. هاد القوة هذه تسمى قوة الارتداد. عندها مميزات، غنتعرفوا على المميزات ديالها. نقطة تأثير خط تأثير المنحى والشدة. نقطة التأثير هي نقطة التماس للجسم الصلب والنابض. إذن هي النقطة اللي كيتماس فيها الجسم الصلب والنابض دائما، هي النقطة ديال التأثير. خط التأثير هو المحور النابض، يعني منطبق مع محور النابض. المنحى معاكس لمنحى التشويه، يعني إلا كان النابض مطال فهي تكون في المنحى المعاكس ديالو، يعني راجعة للوراء، بحال المثال الأول اللي عندنا. إلا كان النابض مقلص كتلاحظوا هنا راجعة للجهة اليمين، هي المثال الثاني. إذا دائما عكس منحى التشويه الخاص بالنابض. بالنسبة للشدة فهي ترتبط بصلابة النابض ك اف، كنعبروا عليها اف اتيكال ك دلتا ال. شنو هي دلتا ال؟ دلتا ال هي المسافة او الاطالة، كتسمى الاطالة، يعني الاطالة اللي تحرك بها النابض من الموضع التوازن ديالو البدئي اللي غنسميوه ال0 حتى لموضعه النهائي ال، يعني غنعتبروا في عندما كان متوقف يعني في الموضع التوازن ديالو فهو له طول نعتبره ال0 طوله البدئي عند اطالته بمسافة ال، يعني تحرك بواحد لا ديستانس اكس. دونك داك لا ديفيرونس ما بين ال الموضع النهائي والموضع البدئي هو ما يسمى بالدلتا اللي هي الاطاله. في التعبير ديالنا ملي نبغيو نخدموا لي زيكزارسيس غنعوضوا ديك الدلتا ال بالاكس. دونك الاكس هو المتغير، هو الافصول اللي تغير اثناء الحركه، هو الافصول المتغير اثناء الحركه نعبر عنه باكس. اذا الاف كتلاحظوا هنا اف اتيكالا موان ك ا0 يعني غنقدروا نعتبروا ديك الدلتا ال كمتجهه ا0 ا0 هي الموضع البدئي، هو الموضع النهائي، اتجاه موان ك اكس اي. علاش الموان؟ حيت دائما الاف عندها العكس او العكس ديال المنحى التشويه، يعني عكس منحى الحركه، دائما كنعطيوها الناقص، تتكون عندها قيمه ديال الناقص وكنعبروا عليها ناقص ك اكس اي بالمتجهه. فيما يخص المعادله التفاضليه في هذه الحاله يعني غنطبقوها بالنسبه سواء النواس المرن افقي في وضع افقي او نواس المرن في وضع راسي، كيبقى نفس التعبير، نفس المعادله التفاضليه، ما كيكونش الفرق. دونك هنا المعادله التفاضليه غادي نحددوا معادله تفاضليه. دونك باش نحددوا المعادله التفاضليه ضروري ما نطبقوا القانون الثاني لنيوتن. باش نطبقوا القانون الثاني لنيوتن خصنا نجردوا القوى ونطبقوا القانون. اذا القوى المطبقه على الجسم الصلب اس الذي له كتله ام، هي مثل عندنا هنا في التمثيل او في الرسم.
عندنا 3 ديال القوى، عندنا القوة P الخاصة بالوزن، عندنا القوة R الخاصة بالسطح الأفقي. في هذه الحالة نعتبر بأن الحركة تتم بدون احتكاك فوق السطح الأفقي، دونك R عمودية. وعندنا القوة الخاصة بقوة الارتداد المطبقة من طرف النابض على الجسم الصلب S اللي عنده كتلة M. اذا كمجموعه مدروسه هو الجسم الصلب اس، اذا 3 القوى مطبقه عليه، دونك نطبقوا هنا القانون الثاني لنيوتن. القانون الثاني لنيوتن كيقول لنا بان لا سوم دي فورس اكستيريور est égale à ma. اذا بتطبيق القانون الثاني لنيوتن نكتب لا سوم دي فورس اكستيريور est égale à ma. لي فورس عندي هما الار بي والاف، دونك بي بلس ار بلس اف est égale à ma. هنا خصنا نديرو الاسقاط ضروري على المحور او اكس، الحركه تتم فقط على المحور او اكس، محور واحد ديال الحركه هو او اكس، دونك غنسقط فقط على المحور او اكس. اذا نسقط العلاقه، الى لاحظتوا هنا في الاسقاط نسقطوا بي ونسقطوا ار، بي عموديه و ار عموديه كذلك على المحور او اكس، الوغ الاسقاط ديالهم غيعطيني الصفر، غتبقى لي القوه الوحيده اللي هي اف. اذا الاسقاط الاف على المحور او اكس هي اف اكس، اف اكس اتغال ام ا اكس، بحيث ديجا بينا قبل بان الاف اكس غنبقاو نعبروا عليها سي موان كا اكس، كا هي صلابه النابض، وكنعرفوا بان الا اكس اتغال لا ديريفي دو seconde de x par rapport au temps au carré. اذا هنا نعوضوا الاف بالموان كا اكس اتغال ام دي اكس الاشتقاق الثاني، غنرجعوا الموان كا اكس لهاد الجهه هادي. كتلاحظوا المعادله التفاضليه اللي غنحصلوا عليها هي ام دي اكس لا ديريفي سكوند دو اكس بارابور او طون بلس كا اكس اتغال زيرو. دونك المعادله التفاضليه المحصل عليها هي هذه، تكتب على الشكل التالي. هنا قسمنا على الام، كتلاحظوا هنا قسمنا على الام عطاتنا اكس او اكس دو بوين بلس كا سور ام اكس اتغال زيرو، وهي ما يسمى بالمعادله التفاضليه لحركه مركز قصور الجسم الصلب. من طبيعة الحال المعادلة التفاضلية فلها حل، إذن هذه معادلة تفاضلية من الدرجة الثانية. الحل ديالها فهو على شكل دالة جيبية. إذن كحل المعادلة التفاضلية على شكل دالة جيبية نعتبره على الشكل التالي اللي هو x اتغال x ماكس x المتغير بالنسبة للt بالنسبة للزمن كيساوي الاكس ماكس اللي هو الوسع كوسينوس دو بي سور تي زيرو، تي زيرو هو الدور الخاص، تي لو طون الزمن، بلس في، بحيث في هو الطور عند اللحظة تي ايغال زيرو. الاكس ماكس هو الوسع الحركة، و تي زيرو الدور الخاص، و دو بي سور تي زيرو تي بلس في هو الطور ديال التذبذبات عند اللحظة تي، يعني الزاوية اللي غادي يكون فيها المتحرك عند لحظة تي. إذا الحركة هي عبارة عن حركة من خلال الحل المعادلة التفاضلية، فهي عبارة عن حركة جيبية. التعبير ديالها على الشكل التالي اكس ام كوسينوس دو بي سور تي زيرو تي بلس في. دائما كنعطيو هذا الحل كحل مقبول في الحالة ديال هذا النواس المرن، كيف ما كان قلت لكم، يعني سواء في الوضع الافقي سواء في الوضع الرأسي. هنا الا بغينا نمثلوا الحركه كنعرفوا بان الكوسينوس فهو محصور القيمه ديالو ما بين ناقص واحد وواحد، يعني ان الاكس دو تي فهي كذلك محصوره ما بين ناقص اكس ماكس و اكس ماكس. الا عوضت الكوسينوس بناقص واحد دونك غتجيني ناقص اكس ماكس، عوضت الكوسينوس بواحد دونك غتجيني اكس ماكس. اذا كتلاحظوا من خلال التمثيل فهو له حركه تذبذبيه جيبية دورية، عنده دور تي زيرو ثابت. هذه في الحالة ديال الخمود كنعتبروه مهمل، يعني اعتبرنا في البداية بأن الحركة تتم بدون احتكاك، يعني ما كاينش خمود. بالنسبة للتعبير ديال الدور الخاص تي زيرو، إذا كيف سنحدد الدور الخاص تي زيرو؟ دائما من أجل تحديد الدور الخاص تي زيرو نعوض بالحل في المعادلة التفاضلية. إذا تكون الدالة الزمنية x دو t اتغال x ماكس كوسينوس، هذا كحل نعوض به في المعادلة التفاضلية اللي هي x دو بوين بلس k سور m x اتغال زيرو. إذا باش نعوضو دونك خصني ندير الاشتقاق الأول للإكس وندير الاشتقاق الثاني للإكس وعاد من بعد نعوض. الاشتقاق الأول للإكس غيعطيني ناقص دو بي سور تي زيرو x ماكس، الاشتقاق بيان سور الكوسينوس هو ناقص سينوس، دونك كوسينوس ناقص سينوس، وديك دو بي اللي كانت لداخل في بين قوسين خرجت لبرا، دونك هي ناقص دو بي سور تي زيرو.
إذا بالنسبة لإكس بوان، بالنسبة لإكس دو بوان، دونك الإكس دو بوان عندنا السينوس، دونك الاشتقاق ديال السينوس هو الكوسينوس، وديك دو بي سور تي زيرو غتخرج على برا ديال الاشتقاق، دونك غتعطيني ناقص، حيت عندي دو بي الأولى سور تي زيرو وعاود دو بي الثانية سور تي زيرو، دونك هي 4 بي أو كاري سور تي زيرو أو كاري موان إكس ماكس كوسينوس دو بي سور تي زيرو تي بلس في. إذا لكي تتحقق المعادلة التفاضلية دونك هنا خصني نعوض بهادشي اللي لقيت، دونك الإكس دو بوان نعوض المعادلة التفاضلية اللي هي إكس دو بوان بلس كا سور إم إكس. كتلاحظوا هنا عوضنا بالإكس دو بوان بلس عوضنا بالإكس دو بوان كاملة التعبير ديالها بلس كا سور إم، كا سور إم إكس لإكس ديجا هو الحل اللي هو إكس ماكس كوسينوس دو بي سور تي زيرو تي بلس في لو تو إت إيكال زيرو. الوغ هنا غنعملو بالكوسينوس بإكس ماكس كوسينوس دو بي سور تي زيرو تي بلس في. اللي غنعملو بها غادي نلاحظوا بأن الفاكتور اللي غيكون عندي تما هو كا سور إم ناقص 4 بي أو كاري سور تي زيرو أو كاري لو تو إيكال زيرو. اذا هنا عندي الضرب الاكس ماكس ما يمكنش تكون تساوي صفر بما ان الحركه كاينه، دونك ما يمكنش الوزع يساوي صفر. الكوسينوس كذلك في هذه الحاله يتارجح ما بين ناقص واحد وواحد، يعني ماشي ديما تساوي صفر. دونك شنو اللي كيبقى لي فقط ان داك الفاكتور ك سور ام موان 4 بي او كاري سور تي زيرو او كاري هو اللي غيكون تيساوي صفر. اذا من خلال التعبير ان بما انه يساوي صفر غنخرج من العلاقه تي زيرو غادي نلقاها هي دو بي لا غاسين دو ام سور ك. الام هي الكتله ديال الجسم الصلب، ك هي صلابه النابض، الوحده ديالها نيوتن باغ متر. اذا فيما يخص العوامل المؤثره على الدور الخاص من خلال العلاقه اللي عندي هنا، اذا هاد العلاقه كتلاحظوا الدور الخاص باش كيرتبط بالكتله، كيرتبط بالصلابة النابض. إذا العوامل التي تؤثر على الدور الخاص هي الكتلة ديال الجسم أم. كتلاحظوا من خلال العلاقة بأن الدور تي زيرو الخاص يتناسب اضطرادا مع الكتلة، يعني كل ما كبرت الكتلة كل ما كان الدور الخاص أكبر، يعني كدور كمدة زمنية. كذلك يتناسب مع صلابة النابض عكسيا، كل ما كانت صلابة النابض كبيرة كل ما كان الدور الخاص صغير تي زيرو. إذا هادو العوامل التي تؤثر على الدور الخاص، هادو تجريبيا يعني نقدروا نحددوا هاد العوامل هذه تجريبيا. هاد العلاقه اللي بينا هنا نتاع تي زيرو اللي بالاصفر تي زيرو ايتيكال دو بي غاسين ام سور ك، فهي نظريه. هنا تجريبيا يعني غنديروا التجربه، نغيروا في كل مره الكتله ام ونقيس الوسع تي زيرو ونمثل. في هذه الحاله غادي نرجعوا نحددوا المعامل الموجي وغادي نلقاو نفس العلاقه، دونك فهي صالحه، يعني غنلقاو بان تي زيرو فهي تتناسب اضطرادا مع الام. بنفس الطريقه كذلك تجريبيا غادي نحددوا التاثير ديال صلابه النابض، يعني غنبقاو نغيروا من النوع ديال النابض او صلابه النابض في كل مره ونقيسوا الدور الخاص تي زيرو. في هذه الحاله نلاحظ او نجد بان يعني ما وجدناه نظريا فهو تحقق تجريبيا، يعني ان الدور الخاص تي زيرو فهو يتناسب عكسيا مع صلابه النابض.